واحد ما يتصل بربه كيف يسعد؟ ولذلك أحبابي ميزان السعادة، أنت تبغى تضبط إيقاع الحياة، تريد تضبط إيقاع حياتك، اضبطها بضبط صلاتك. عليكم الشيرات، كي صبحتوا؟ راني على المباشر هذا، راني نعيط اشرب قهوتي. كي صبحتوا؟ صباح النور، صباح الرزق، بداية الأسبوع موفقة. نسلم على المشتركين اللي انضموا عندي في قناتي الأولى والثانية. نفكركم، الثانية تعرفوهاش، روتينات سمية. ماذا بكم تشرفوني وتنوروني في قناتي الثانية، ودولي ال j'aime باش تحفزوني الشيرات. و شوف مريض بلا بالحلاقم، دار لي مرض في الفريجيدير. ما فهمتش انا، راه محمد راه مهبلني، ما فهمتش. هذا تاع قهوه جديده الشيرات، قهوة انقطعت. جبت الطلت وكنت نجيبها لكم تاع الاخرى اروما، صاي انقطعت. انا grossiste mes clients تاعي وخلي القهوه، قال لي الزيت ما قطعش. شيرات الزيت كاين، بصح القهوة غير دسو. ولا تعرفوا كاش grossiste ولا حانوت موالفه ترفدوا عليه، قول له يوخلكم كيما انا دروك. ال grossiste جاري مسكين، ربي يخليه لي، ربي يحفظه، قال ولدي عبد الرحمن، قال له القهوة غادي تنقطع، قال له غادي نوخلك. قلت له روح جيب لي، جاب لي وقيله 50، قلت له زيد لي 100. لا لا، رمضان راكم عارفين. اي هذه هي بلادنا، شنو باغي نقولوا؟ هذه هي التجار، الحكومة خاطيها، اصحاب الحواني وصحاب التجار. المهم نسلم على الزبون اللي داخل الوطن وخارج الوطن، كاع صحاب l'Europe، صحاب ليون، صحاب باري، كاع حباباتي وصحاب اسبانيا والدخله الزينة وصحة عواشركم. رانا في تاني شعبان، ان شاء الله يدخل علينا الشهر تاع شعبان بالصحة والهنا والراحه. الشيرات اليوم درت مشتريات، كنت نجيب لكم الاخرى تاع الزيتون. شيرات الزيتون زادوا فيه. شريت les épices، وين راهم؟ شريت 5000 5000، هادو شي تاع رمضان، هادو غير باش نكمل بيهم هذا الشهر تاع 15 jours. غادي يكون 5000. شحال حوجي خيتي، قلت لك خيتي، شوفوا 5000 قداه. اللي يقول لكم في رمضان تشرو 20 ولا 20000، انا غادي نشري 25000، 25، 25 تجيك 300 تاع les épices. ديري حسابك حبيبتي، 300 تاع les épices والتشيشه. وكاين اللي تبغي ديري الفرينة بعد تاني تكمل لك التشيشه حبيبتي، خلطيها بالفرينه، خلطوها الشيره تصفى. ما تقولوش رجالكم غير جيبوا جيبوا جيبوا، surtout اللي غادي يكمل الدخان يضربك بمقله تبيعوا في داركم. شيرات شريت les épices، شريت فلفله حمراء، زعفران، شريت الكمون، الكرويه، سكنجبير، هادو خمسة صوالح شريتهم غير 5000 شيرات. هادو شي تاع رمضان، تاع رمضان بالك نديكم معايا ان شاء الله تربي. شريت الروز هذا فرماشيني شباب تاع البيتزا، غادي ندير ان شاء الله ندير لهم مملحات. طلبتني مشتركة في قناتي الثانية، روتينات سميه، مشتركة تحيك منا نبيلة من وهران. ايوا هنايا قهوة تاع الباكيه كملت، قال لها عندنا غير تاع البواده والزيت. وشوفوا 25 قزه زادوا فيه، شحال ما عرفتش شحال كيلو. عبد الرحمن شرا، mais يجي عبد الرحمن سقسي. الجلبان هذه شكاره 17000، ما تقدنيش، تيجي لي سكاره الزوجة ما يقدنيش، باين نديرها العشاء من يجي. المهم اليوم درت لهم، درت لهم سباغيتي، بلحت عليه. محمد بغى لي سباغيتي بالمرقه، انا ما نبغيش سباغيتي بالمرقه. ها هو غادي نرمي فطوري سباغيتي بالمرقه. شيرات هذه روتيناتي سميه ويومياتي سميه، هذه نص ولا واحد راح جايبها مورايا. هذه روتيناتي ولا رسلوا لي القصص نحكي لخواتاتي. هذه زيدني منها شكاره ندير الحشا. هذا الشيرات باش يطيب لكم غاية، نقول لكم ديروا في congélateur، congélateur الاولى في ال congélateur فوقا الاولى طيبة لكم، خلوه يوم 3 ايام يطيب مسيسه. انا كون طيبة دروك ديرت الحانوت نطيبه من الصباح لليل ما يطيبش، خليه فوقه في الفريجيدير في ال congélateur. هيا من يقعد لك يوم 3 ايام يطيب مسيسه، كي شغل يطرى كاع يتعلوك. هذه هي حبيبتي. والقهوة ما كاش تاع الباكيه، لا اروما لا ميل ان لا اخرى، كاين بزاف. شريت على الميزان، هذه ما عرفتش شحال هذه، رطل رطل ولا نص رطل. المهم عبد الرحمن شرا، ما راش هنايا. هيا قال لك بقاو غير تاع الفيدو تاع الميزان كيما نقولوا حنايا تاع الميزان، مع ثلاث شابه ولا لا. وانا نبغي القهوة في رمضان. محبي القهوة قولوا لي في التعليقات. الشيرات هادو هما مشترياتي. نقول لك شي حاجه، والله 150 ما شريت والو، بس 150 ما قديتش انا سايت قرمت، مانيش نحسب الصح. سميه قرمت قدامي يدخل رمضان، صاي هادي دوها عليا. هيا الشيرات فطوري ها هو راه يطيب، الكيكوطه تتحرك، الموعد هذوك هما. ارواحوا نمسحوا الاخر، غسلت الريزه، نبلاصو الريزه معايا ونمسحوا الزداج. الشيرات، راني على المباشر. شوف محمد، شوفوا محمد قرايته، شوف زرويطي سميه ما قديت زرويطو. هذيك كسبه نلبسو نقلعو، هذيك كسبه اللي قالها غسله. شوفوا بواعطه هنايا يا خيتي، سجل له خو بالحق، خو طقه هنا طقتني والله. شوف راه مريض، دعي له امه وجا شرب ليمونه دخلها لي في الفريجيدير، وفيستا ما يديرهاش، يدخل فيستا في ال cartable. شكون يدخلوا فيستا في ال cartable؟ ولادكم. يا والبرد يخرج 7:30 تبلع. البارح مزية عندي السبيطار مقابلني، ضربته البرة في الزنطيط كيما العودة، وضربو غادي نروح نشري له الدواء، تكون نشوف الاخر له الدواء، تكون الاخر له الدواء ونشري له. شوفوا راني مقلقة والله، لقات الشيلات قلت كي اوا صباح على الطلقات سويه مريضه، قلت يا عاودتي غادي نسمع على العطور تبص على القوطي ولا يا ولا شكون يتهلا فيا، شكون. شوف الاله الحاسبة، شري بنات خربت بنات. شوف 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 القيس، قال ما فهمت تاع صاحبه، راني يخونوا بزاف. قال لك ماما يخونوا بعضهم ستيلويات، يخونوا بهم الاخر. ما فهمتش انا والله، ما فهمت انا كيش راجل القيس هذا. شوف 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 ما قديتش الشيء. شوف الخرده شكون تسمع الخرده كيما. شوف مخدتي، وشوف خده الشيرات خده هنايا، غره غادي نديرها هنايا. ما عرفتش لكن ال cartable كاع يدابس، يقيس ال cartable يدابس على الموسخ. شوف ال cartable كل يوم يدابس، كل يوم يدابس، كل يوم يدابس. ما فهمتش. روحوا تشوفوا راه مريض، نغسل الكوفيته تاعو في la grippe. شوفوا الشيرات، ما تقولوليش سميت دارك صبحت مدردخه، كاع تصبحوا مدردخين، كاع تصبحوا كي قالت لكم مزبلين. ها هو خازن كاميري، ها هو قالت لك كاميرا غير تكرعي، هرب الشيرات ولا زين روح بيا، راه حاقرني وراه ماني قاده والله العظيم. ويا راح نفدو نخرج الفراش، بصح حاله مغيم. نوريكم الحال، نغسل الفراش، الشيرات حاله مغيم. شوف دير السما، واه علامة جبريني غسلوا القش، السباله راهي تسير عالم توفر. انا بنغسل الفراش شيرات غادي بس حتى يقولوا غدوه العيد. عندي واحد الفراش راه موسخ، الحوفه الكوفيتات مانيش قادرة، بصح علامة هو بارد. هذا هو وقته، هذا هو رمضان غادي يجينا بارد الشيرات، باينة رمضان غادي يجينا بارد. اللي كانوا خرجت rideau جديد تاع les saucières اللي راجعها الطاكسيه غير هي تنشر، واه شريته جديد زرق. انا غادي نغسلهم راهم مدقلصين، انا غير نهضر والله العظيم. لقيتي البرد هو بارد، حنا نسكنو حتى الجبل والله العظيم. هيا روحوا الشيرات، ما نطولش عليكم، ارواح.